مع قناة حكاياتك هنقدم لكم أهم وآخر أخبار المشاهير لحظة بلحظة. الفنانة هايدي كرم أصيبت الفترة الأخيرة بحالة اكتئاب حادة، وده بسبب إن كل العرسان اللي بيتقدموا لها أصغر منها بكتير في السن. وأكدت هايدي إن حالة الاكتئاب كانت فترة صعبة جدا وإنها خلاص اتعدتها واتعالجت منها. وظهرت هايدي كرم بعد كده مع ابنها الوحيد وهي بترقص معاه بوصلة رقص، ونزلت الفيديو على انستجرام، وده كان بمناسبة تخرجه من الجامعة. وطبعا الفيديو نال تفاعل كبير جدا من الجمهور والتعليقات الإيجابية، وكتب البعض طاقة إيجابية، وآخر كتب أحلى أم وابنها، والله ربنا يخليكم لبعض. وزي ما عودتنا الفنانة هايدي كرم إنها بتشاركنا كل الصور وكل الفيديوهات على انستجرام، ظهرت بإطلالة بسيطة جدا من منزلها وهي بترتدي فستان ليموني قط وشعرها أصفر منسدل. اعتمدت في السيشن التاني اللي نزلت بيه على انستجرام على ميك اب ناعم أبرز جمالها ووضح ملامحها. واتكلمت هايدي كرم وقالت إن هي دايما بتحب الشعر الأصفر والشعر البني، وإن لون عينيها ده اللون الطبيعي مش عدسات زي ما الكل بيقول. جديد إن أم الفنانة هايدي كرم شغالة بلوجر ولها قناة على يوتيوب اسمها أم هايدي. وأعلنت الفنانة هايدي كرم على حسابها الرسمي على انستجرام إن والدتها هتخوض أول تجربة ليها في التمثيل. وقالت هايدي ماما في أول تجربة ليها في التمثيل وقاعدة بتحفظ ولايصة ومتوترة. جالك يوم علشان تعرفي بنتعب قد إيه في يوميات هايدي وأم هايدي. وواجهت هايدي كرم أزمة كبيرة جدا من عدة أيام بعد ما نشرت على حسابها على انستجرام مقطع فيديو ظهرت فيه مع ابنها وهما بيمارسوا التمارين الرياضية. وتعرضت هايدي لانتقادات كتير جدا بسبب ظهور ابنها في الفيديو وهو بيلعب ضغط وهي نايمة على ظهره. هايدي كرم أكدت وقالت إن ده ابنها وإن إيه المشكلة إن أنا ألعب رياضة مع ابني. وأكدت هايدي كرم إن هي فترة من الفترات لما ابنها كان صغير في السن ابتعدت عن الفن، وده خلاها تتعرض لضغوطات مادية كبيرة. أكدت الفنانة هايدي كرم إن عندها أصحاب كتير جدا بتوع مكياج وبتعرف مطربين ممكن يجولها في أي مناسبة ببلاش. وقالت كمان أنا عندي فستان فرح هو جاهز في الدولاب لأي وقت أحب أرتبط فيه. وتفاعل عدد كبير جدا من جمهورها على الفيديو ده وسجلوا عدد كبير جدا من الإعجابات والتعليقات. لكن في متابعة عربية كتبت عيب صرتي أظن بالخمسين أو أقل. وردت عليها هايدي كرم وقالت لها لا ده أنا 65 من 50. وردت بتعليق تاني وقالت لها ملكيش دعوة بالمصريات لو سمحتي أنا بحذرك. وأكدت الفنانة هايدي كرم إن أهلها ما بيتدخلوش في حياتها مطلقا، ومفيش أي حد ممكن تقدر إن هي تحكي له أو تدخله في حياتها سواء رجل أو امرأة. أكدت وقالت أنا ما بفضفضش مع أي حد، ولما بكون حزينة ما بتكلمش ولا بحكي لأي حد، لكن بحكي مع نفسي. واضح ان هايدي كرم عندها عقدة كبيرة جدا من الرجالة، ودايما بتتكلم وبتقول ان الرجالة بيسيبونا نعمل كل حاجة في البيت بنفسنا وما بيساعدوناش في اي حاجة. واكدت هايدي كرم ان هي مش بتفكر في الارتباط الفترة دي، وكل اللي شاغل حياتها حاليا هو ابنها نديم.